المشاهدات، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كي كنا نديروا الحليب في العروبيه. هذا الشيء راه في العرب ماشي في المدينه. حنا نكبو غير بهذا المحقون، ما عندناش المحقون ديال الحلفه، حنا نكبو غير بهذا ديال القرعه. ها هو الحليب اللي وريناكم حلبناه، ها هو رابو، راه حنا باغيين نخضوه. بسم الله. الشكوى نعلقوها. بسم الله. الشكوى بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. وهذه هي الطريقه تاع الشكوى. كان لا شكوى ديال الحديد ولا شكوى ديال الميكا ولا غير الجلد نسلو ديال العرعار وديال الحنة وديال التيزغ وخرط بالموس ومخض. كيعجبكم وتعاونونا بالجيمات والكومونتيرات، وان شاء الله من نخضها ونصفي اللبن نوريكم كي ندير التصفيه، ومن نكون داير الكليله نديرها كليله ديال المرميطه فوق المناصب نوريكم كي تجي.